السلام عليكم خوتي اخواتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي العالمين. خوتي طولت عليكم هذه شحال ما جيتكم بكاش وصفه. المهم اليوم درت لكم واحد الوصفة وجبة شهية وخفيفة. المهم اخواتاتي اليوم غادي ندير لكم البطاطا هنا في مفوره، يعني كما يقولوا بخره في la sauce. المهم خواتاتي البطاطا ها هيك تفور، ها هي تفور، ها هي تفور. خواتاتي هاد القدور ما شاء الله تعرفوا يفوروا الطعام دغيا، البطاطا اي حاجة ديروها تفوركم دغيا، يهبطوا ماشي غير فور، اللحم يهبط. زعما الا بغيتو تفوروا لحم الراس ولا اللحم تاع الحولي ولا العجل ولا سمحوا خوتي راني مريضه بالرواح، ولا لحم المعيز ولا اي حاجة تفوروها هاد القدور نصحكم بيهم علامة. المهم خواتاتي هنايا عندي جوج حبات طماطم وعندي هاد الحبة تاع الفلفل، نرابي هاد جوج طماطم نرابيهم هاد الرحى اليدوية. انا صراحة خواتاتي نكذبش عليكم تعجبني هاد الرحى، نبغي نرابي فيها. كاين عندنا ال mixeur وعندنا الروبو، ولكن انا بغيت توالفت هاد تعجبني ما بالطماطم تبقى شوية ظاهره كي ترابيوها، ماشي كيما اللي تطحنوها في ال mixeur كاع. نتوما خواتاتي تكونوا بخير وعلى خير. والله خواتاتي توحشتكم، خطره خطره راني ندير هذاك ال live، الله يقدر على خدمة الحلال. هاد الاكلة خفيفة. الوليد مسكين مشى جاب كاران حيت راه لا مرض انا والوليده بالرواح، رانا نموتو ب la grippe. نمشي ليكم خصوصا حاجات واعرة كي ال bronchite. الا مسكين كطمع يفطر غير باتاي وكاران، قلت له الا ندير له وجبة تسخن وتشبع. نمشي ليكم اخوتي درتو هاد الجو تاع هاد الايامات بدا باش تبدا تدخل الجو راه يبرد اخواتاتي. لبسوا مليح وتفتفوا على رواحكم، surtout اخوات النساء، البرد شوية وعلى الرحم. نجي اخواتاتي هنايا نتمنى تكونوا تشوفوا. الوليد الله يخليه لي ربي مسكين يبغي لي الحار هكا. تبغيو تقصوها طروشيات هاك، تبغيو تقصوها هكا كما نقولوا فتات. ها نزيد خواتاتي نقوي شوية الضو. لا خواتاتي عندي الاناره ولكن توالفت انايا السيبورات هذا. هنا خواتاتي نديرو شوية الثوم مرحيه، وهنا ندير زعفران خدوي بهذا تاع الشباك باش ما تفلت لكم شي زعفران بزاف. هنا ندير الحار. الوليد عندي يبغي الحار، الوليدة surtout هاد البرد هذا يليق له الحار. سمحوا يا خواتاتي راني مروحة والله. هنا ندير هذيك فلفله الكحله، هنا ندير الكمون، ندير سكير جبير، لا ماشي سكير جبير، هذا ماشي سكير جبير، ولي خلطت سكير جبير ما بقاليش هنا في القوطي بلاتي ولا راه عندي ليه ونزيد. هنا ندير راس الحانوت يعني زيبيس التوابل. هنا ندير الملح. ندير حتى المذاق تاع كنور. اللي عنده كوليسترول بحال الوالد تاعي ما ديرولهمش الغنم، هذاك تاع الغنم. دير هادو ورقة الرند، حنا نقول له ورق الرند، كيقول له ورق الغار، كيقول ورق سيدنا موسى، كل واحد وكيفاش يقول. نديروهم هنا يا خواتاتي. وهنا ندير التحميره، ضروري التحميره. حنا خواتاتي ماشي كيما صحاب الشرق الجزائر يطيبوا غير بزعفران، حنا ضروري التحميره. الفلفله الحمراء، اذا ما كانتش الفلفله الحمراء الماكلة تجينا بيضة صامته ما نقدولهاش. ندير شوية تاع الطماطم وعلابه. هيا الوليدة الحبيبة شاريه كيلو تاع سكين جبير لا تولع. هات اخواتاتي تشوفوا. الكولي راني نخف حيت راه عندنا وقت الفطور دروك راه 12 وشي حاجة. هنا هاد الاكلة غير تطبخي شوية هي، وندير الزيت، ندير عليها البطاطا. البطاطا خصها غير تفور. ها هو الزيت. دابا نديرها هنا. ها هي، ندير لها الماء. نديرو غير هنا في الجنب. دائما كي الكوكوط كديروا فيها اللحم تمرقوها ولا اي حاجة اي اكله، ما ديروش الماء في الوسط هاك، لا ما ديروش الماء هاك، ديروا مع الجنب باش الماكلة تبقى لكم مليحة. دروك خليو اخواتاتي هاد la sauce تطبخ، ما كي تطبخ ما نرحيها بهذاك ال mixeur ما والو، لا غير هكا. وندير عليها البطاطا. شوفوا البطاطا هذه واش فارت باش ما تلفرتليش في الطياب. صافي راها فارت، صافي فارت مزيانه. شوفوا ها هيا فارت غير هكا، ونخويها في هذيك la sauce ملي تطبخ، ونرابي فوقها الفرماج وندير الكاشير وشهيه طيبة. ها هو هنا الماء راه يطبخ باش ندير الوالد اتاي الفطور. ودوك نولي معاكم اخواتاتي من الجيل ندير la sauce البطاطا هنا في la sauce. اخواتي، هو الطبق النهائي اللي كملته. شوفوا كي جا داير. دروك غادي نحط لهم المقله كيما هكا، خاطرش هو دوك جا داير كيما هذاك اللي يقولوا له الكراطه. شوفوا كي جات زينة، الراد والقزبر والبيض الفرماج. هنا يا خواتاتي درت الحرور، ها هو طيبته. هنايا السلاطه مع الطماطم مع البصل، ها هي هذا الخيار. هنايا الكرموس والعنب، حنا عندنا الداليه تاع العنب في البلاد في الحدود. اخوتي نقول لكم هذا العنب نقول لكم سكر، شتو سكر سكر. انا بها خواتاتي ما بغيتش نكثر، الوالد عنده مرض السكر وحلو عليه بزاف وهو يعجبه، وتخاف يطلع راه الكوليسترول ويطلع راه السكر، خاطرش العنب تعطيوهوش ياكلوا العنب بزاف، عطيوهم غير ذوقو. هذا هو الكران اللي جابه الوالد مسكين، كان معتمد يفطر غير به، وانا ما خليتش الوالد يفطر بالكران. الحمد لله حنا صار راه في الدار طيبوا اي حاجة يبغيها الوالد. وهنا راني درت له اتاي، بسم الله. هات اخوتي تاي لهدي اخواتي المتتبعين ديالي اللي يبغيوني ويموتوا عليا ونهلي يخطيكم عليا، ونقولكم ما تنساوش تخليو لي لايك والاشتراك باش نجدكم كل ما هو جديد. نقولكم مع السلامة.